طبعا يا شباب راح نبدا سلسلة جديدة انا واون وسالم وانتو يعني متابعين. Yep، عشان تشوفوا شو بدنا لازم نقرا كيف. طبعا شباب، هاي السلسلة راح تكون لأنه لإلكن، يعني لكلياتنا المتابعين. راح احط server Discord بالوصف، server اوني، راح احط server التقديم على ال server، راح احط server التقديم على server Minecraft، وراح احط server ال Discord. Yep، هون مثل ما انكم شايفين، هذا ال server راح يكون باول يوم من رمضان. بده يقدم من هلا يجي يقدم، لانه ما راح نقبل هيك من اول رمضان. لا، تعالوا قدموا من هلا. اول ما يبدا رمضان راح ننشر الرابط وخلاص نبدا. هي راح تكون السلسله مده 30 يوم ان شاء الله، يعني برمضان كله تقريبا راح ننزل، يعني كل واحد. انا يا شباب افكر اني كل انزل يوم في فعالية يا شباب، يعني كل يوم واحد راح يسوي فعالية وخلاص. انا شباب عم افكر اني انزل بالاسبوع فيديوهين. اوني كمان عم تفكر تصور انا قاعد افكر اصور ثلاث او مرتين بالاسبوع، او اذا كان معي يمكن اربعة. سلام سلام. طيب، خلينا نبلش. شو مكتوب هون؟ مرحبا بكم في server رمضان. هذا والله نشوف server survival للمشتركين، يعني انه للجميع، يعني بيحسن يدخل معنا مشتركين ومش مشتركين اوني ومشتركون لسالم. راح نعمل تيمات، تيمي راح يجي معي، وتيمو لاوني راح يجي معه، وتيمو للسالم راح، عشان ما تفكر في الجوع وايام وقتل الملل. ترى قفلوا. عشان ما تفكروا بالجوع وقتل الملل، يعني من الاخر شباب. ف yep، عشان نتسلى مع بعض ونجي نصور هاي السلسلة ان شاء الله برمضان. لكم السعادة في هذا ال server. اتمنى هيك يومين السعادة. يعني شباب، راح اسوي تيمات اوني وهيك، وراح تدخلوا على server التقديم اللي هو server اوني، راح اوني يعمل الشرح وهيك. ف yep، راح نعمل كمان فعاليات بال server. ما تنزل ايه، ما تنسوا ال server ال Discord، server لاوني. شكرا من القلب وبس. ان شاء الله يا شباب، يعني الشهر الثالث اليوم 11، ما بعرف ايمتى راح انزل الفيديو. اتوقع بكره راح انزله، يعني يوم 1 الشهر، بكره راح انزله 2 الشهر. ف yep، راح نبدأ السلسلة بأول يوم من رمضان.